ما حكم الأذان الاجتماعي لدفع الوباء كالفيروس الكورونا؟ لقد بين الله سبحانه وتعالى بواسطة النبي صلى الله عليه وسلم سائر الأحكام الدينية، ومنها ما يتعلق بالأمراض والأوبئة وغير ذلك. وقد انتشر في هذه الأيام الوباء العالمي الكورونا، ولدفعه بدأ بعض الناس برفع الأذان الاجتماعي في المساجد والبيوت، وهذا العمل لم يثبت شرعا من أحد، لا من النبي صلى الله عليه وسلم ولا من أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولا من غيرهم من المفسرين والمحدثين والفقهاء والمتكلمين رحمهم الله عليهم جميعا، فيجب الاحتراز عنه. وعلينا جميعا اتباع السنة واجتناب البدع، ونسأل الله تعالى الهداية لمروجيها، وأن يكشف الغمة عن الأمة، ونسأل الله تعالى أن يرفع عن الجميع هذا الوباء.